انا غشاش. غشاش لانه 5 3. 5 3. انت قديش اخذت؟ قديش اخذت؟ انا خسرت يا انا بابا. 5 هو 4. وين هلا بدنا نطلع يا بابا؟ والله يا بابا حسن بقول من هون. شو الغنم؟ بيلاقونا حيوانات بياكلونا الضبع. أصدقائي اليوم نحن رايحين نحزر لوين؟ أنا وإخواتي وعائلتي رايحين اليوم على الغابة، هنيك رح ننبسط. بس قبل ما شو فضيلة خلصتي؟ بابا بس قبل يلا. ما تقفل الفيديو ما تنسوا ال like واللي ما اشترك بالقناة هلا ينزل واشترك بالقناة وبعد زر الجرس. وهلا اي والله بنبدا في الفيديو. وهيدي فضيلة. هلا طلعنا لبرا. مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم ب vlog جديد. vlog اليوم رح نعمل تجربة الأولى نجربها أنا وعلي. وين رايحين بابا؟ ايه بابا. Wow، هذا فطر بابا. في حدا بياكله؟ ايه بابا. هذا بيصير حاله حمرا لأن طلعت من عارفين. هذا شيء منيح؟ لا هذا ما بيطلع. طيب في حدا بخاف منه؟ ما في حدا بياكل تفاح. يلا نروح ندور على فطر هون. رايحين هلا على الغابة. وين رايحين؟ ايه برافو. يلا نحوش فطر. حسونة شو بدك اليوم تصيد لنا؟ انت روح البق صيد السمك. بابا ايه ليك بدنا نلعب حمودة. تحدي. بابا بدنا نلعب تحدي مسابقة. ايه بدنا نلعب مسابقة مين بلاقي فطر أول هو الرابح. وين مثل ما بتعرفوا بلش عنا الخريف وهلا نحن رايحين على الغابة للفطر. هاي أول مرة بنجرب هالتجربة بصراحة أنا وعلي والولاد. فرايحين على الغابة شوف ايش في بالغابة. ايش في بالغابة؟ رايحين نحوش فطر ونلعب شوية تنس. يلا لنشوف بالتنس. فضيلة عملت لي حالها لعيبة تنس، تفرجوا على اخذي معها عدة التنس وقال بدها تغلبني بالتنس. هلا لنشوف. هلا لنشوف بدنا نركض ورا الطابة ونلحقها. أقول حمودة. هلا هون وين صرنا؟ وين صرنا؟ تحت الجسر. يلا طلعنا على الشمس. شفت الفطر، فأنا بتذكر أيام اللي كنا بسوريا كنا نلم فطر بهذا الوقت. لأنه خريف ورق شجر ومطر. هذا المناخ المناسب للفطر. لا ما عم نعطيكم معلومات عن الفطر، بس بنحكي لكم شو القصة. موسم جمع الفطر، لأنه كل الجو المناخ تبعه كله مناسب ليطلع. حسونة شو؟ يا لطيف. هاي فطر، بس هذا ما كويس، ما كويس، هذا ابيض. هم يكسبوا لنا شيء. قديمة كبية كبية. بابا طلع اسمي تحت. اقول لك مين يفوت جواتها؟ دودة. هذا ما بيتاكل. الدودة تحب شو يعني سام؟ يعني ما بيتاكل، بيسمن، يعني بيعمل وجع بالمعدة، ممكن تاكل. يلا تعال داخل واحد. يلا حسن. انا فراشة، okay؟ انا فراشة. فراشة. انت هيك وانا هيك. بابا تعال شوف الأدوار. انا الام، انا تحولت، انا عندي كل شيء هون. انا الفراشة. هاي الفراشة جنى. انا وهيدي الفراشة سيبان. انا عندي شو يا حمودة؟ انا عندي هون كثير، يعني انا الفراشة. شو؟ احكي لها لبابا. انا ضدي هون هو. مين هذا؟ الديناصور قال عنده تم ودانين كبار وما بعرف، بيشرح لي قال لازم نفوت من هون لانه هون هو. لا ما في ديناصورات يا ماما. عشان كبير. والله الهيئة ما بنلاقي. طلع الشجر معنا. ايه wow. شو اسمه؟ هذا اسمه الشرير بعيط. هو بيعيش هون. هذا اسمه رامز اطفال. ياي بابا ليه؟ حلو المشي بقلب الغابة. إيه والله. النار. والله كثير حلوة. هون والله بتحط أصدقائي النار أنا بابا. وعلي أول مرة بنعمل هاي التجربة إنه نمشي بقلب الغابة، والله صح. بس عن جد كثير حلوة، كثير ممتعة، يعني ما بتخاف. يعني لما بنشوفها من برا بنحس إنه wow شجر كثير وكذا وبتخوف وهيك، بس لما تدخل بين الشجر وبتصير تمشي وما تحس. حتى الأولاد مبسوطين، يعني ما بينقوا. بس الشغلة الوحيدة اللي ما توفقنا فيها فطر، ما عم نلاقي فطر. مع إنه غريب يعني وقتها لازم نلاقي. هلا بدنا نطلع، بدنا ننام هون بالغابة. وين طريق الطلعة صار يا علي؟ لا هون هون بنروح. منين حمودة بدنا نروح؟ هون. من هون؟ سيبال حسن منين بدنا نطلع؟ من هون عم بيقول حسن من ورا. من ورا هون، إذا طلعنا بنطلع وأخيرا. يا جماعة فتنا من كتر ما غمقنا بالغابة ما عم نعرف منين بدنا نطلع. صار لنا شي 10 دقايق عم نبرم منين نطلع ما عم نعرف. يعني إن شاء الله إن شاء الله ما ننام هون اليوم. إن شاء الله ما ننام هون. هاي أول مرة لأني بنفوت وبنقوي قلبنا وبنغمق بالغابة. يلا نمشي. أنا حسن من هذا الطريق. Oh my God. هون اشياء هيك. هذا في احلى غابة، بس هلا نسينا من وين بدنا نطلع، بس من ورا لازم نطلع. والله الهيئة الهيئة ليلتنا هون بالغابة، الله أعلم. يا الله، من وين هلا بدنا نطلع يا بابا؟ والله يا بابا حسن عم بيقول من هون. يكون من ورا. شو الغنام؟ بيلاقونا حيوانات بياكلونا الضبع. شو؟ من وين؟ يا لك المنظر. wow، لقينا الطريق، لقينا الطريق أصدقائي. والله مشينا ورا حسن، والله حسن عرف يدلنا. واو واو. طبعا أصدقائي كل الجولة بلقينا فطر بالغابة، وندور على مطرح يكون في فطر. هاي أصدقائي لقينا طريق الخروج. واو والله أنا حطيت احتمال النوم بالغابة اليوم. Oh my God. هذا لا مش توت بري، هذا مبلي مثل التوت البري. ناي هذا ما بعرف شو اسمه، بس ما توت بري. سمقة. لا هذا لا لا هذا زهر، هذا ورد، ورد بري بس. ايش لقيتي؟ تعال تعال يا بابا، تعال يا بابا. ايش؟ وصلنا المناطق السكنية. ما تقربوا على بيوت العالم. ما بصير تقول لها هيك، اصحابينا بيزعلوا. يلا دي روح مشي. سبولة سبولة يلا. يلا أكتا سبولة. Ciao. شو يا اولاد تعبتوا؟ طبعا الاولاد تعبوا، تعبت العائلة، عم يريحوا شوي. ما معودين يمشوا هالقد. لكن المنظر جميل وشاعري. الله الله الله. هلا بنروح على ملعب التنس بنلعب. انبسطت حمودة؟ انبسطت بالغابة؟ نعم. يلا انبسطتوا بالغابة؟ طبعا صرنا ساعتين عم نفتل على فطر، وكل ما بنجي بدنا نحوش فطر بتقول لي فضيلة هذا سام. أي هو الفطر اللي بدنا نحوشه ما عم بعرف. هلا نحن كل اللي عم نلاقيه هذا اللي بيكون رقيق والعظم. ايه بابا اسمع شوي. وانت تروح وراي. لا بابا كلياتنا بدنا نروح من هون. ايه تمام. فالقشرة تبعيته بتكون رقيقة والعض بيكون هذا بيكون سام. والعض فاضي، هذا السام. بينما اللي بنقدر ناكله بيكون مثل الشمسية. مفتوح قرص، والعض تبعه بيكون مليان. هاي خبيرة الفطر، مش خبيرة هاي خبيرة الفطر معكم فضيلة من السويد. هذا الخضر لا بيتاكل كان وجبة كاملة. أكتا حمودي أكتا. لا لا حرام. هذا ما بيتاكل؟ ليه؟ ما النوع اللي بيتاكل هذا، ما بعرف اذا سام بالضبط، بس ما بيتاكل هذا. شوف شوف حسن، كنت عم بقول لك عليه انه بيجي سام. هذا السام كمان؟ ليك كيف قشرته رقيقة شوي، شوف كيف قلبه فاضي. هون بدنا نحن نلعب كتمة. شو؟ أنا هذا الفطر بس أنا ما متأكدة 100% إذا بيتاكل أو لا. لا هذا لا. طبعا أصدقائي بابا فضي فضي. يلا طفوا مع ماما فطر. بابا لا قديش. بس بعد ما حوشنا الفطر اجت وحدة سويدية وقالت لنا انه هودي ما بيتاكلوا. ما بيتاكلوا، قالت لنا انه في كتير بيجوا من غير بلد وبيجوا لا بيصيروا يحوشوا فطر، ما بيصير، في مزارع خاصة بيزرعوا فيها الفطر وفيكم تشتروا مشترى. لا لا نحن متعودين انه بنقطف من الطبيعة. انا كنت بعرف كيف رح يصير بس. وهلا فاذا راح نكبن. يلا يلا كبيهم يا فضيلة. يعني عذابنا كله على الفاضي. يلا. يعني عذابنا وجولتنا بالغابة كله راح على الفاضي. يلا هلا بتشتري لي فطر نعمل بيض وفطر. يلا بيني وبين علي بنلعب تنس. طبعا اصدقائي بدنا نلعب تنس هلا انا وفضيلة. ها؟ فكرت لي حالها لاعبة تنس. ولا كيف بدنا نخسرها؟ هلا يا حلوين يا اصدقائي، هلا بدنا نشوف مين راح يربح، بابا ولا ماما. يلا شجعوا لماما ولا لبابا، شجعوهم. يلا 1 2 3. ماما خسرت، بابا ربح. بابا 1، ماما 0. ماما 1، بابا 1. يلا. Okay. 1 ماما. حسن هنيك طبعا. شو ماما ليش عم تخسري؟ بابا انت بتعرف هاللعبة؟ طيب يلا 1 2 3 بعد سيبان. ها ها عم صور. لا والله ما حدا هيك بيلعب. بابا هودي جا. هلا بابا الرجال محلي يا اصدقائي، انتم مثلكم ما شايفين ماما عم تخسر. هلا ماما خسرت، قصدي هلا بابا خسر، ماما ربحت. هلا بابا ربح أكتر من أمي، بس هلا بنشوف مين راح يربح. يلا ابدأوا. خلص ما راح أحكي. شو بابا شو صار؟ ما طلعت، ما طلعت لك؟ طلعت له. طلع لهنيك. فكرت انه طلع له، بس طلع لهنيك. هنيك انا فكرت هيك طلعت لهنيك، بس طلعت لهنيك، رجعت هيك بوم بوم. okay okay okay. بابا ليش ماما انت ليش انت عم تفوز ماما عم تخسر؟ يا بابا امك ما بتعرف تلعب، صار لها ساعة دوختني بدها تروح تلعب تنس، بدها تلعب تنس. اها. خسرتها. 1-3. okay انت قديش اخذت؟ قديش؟ لا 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 خلص خلص. انا غششت. 5-3. انت قديش اخذت؟ قديش اخذت؟ انا خسرت يا انا بابا. 5 هو 4. غشاش. كذاب. لا بابا بيعرف يلعب اصلا، انت ما بتعرفي، انت ما بتعرف تلعبي، بابا بيعرف اكثر منك. بابا صح انت بتعرف اكثر منا؟ يلا العبي هلا انت حسن. انا حسن. طيب اعطيني هيك. حسن. اوه حسن، برافو حسن، برافو. بعد يا حمودة. أصيب اللاعب من فريق الإناث، فريق فضيلة، خسروا مع المعلم حسن. انتو شو؟ شو هاي؟ شو هاي؟ دودة؟ إيه دودة. يلا يلا امسكيها بايدك. حمودة انت ليه متحمس؟ حتى ما عم يعرف يشوطها، حتى ما عم يعرف يشوطها يا حلوين، حتى ما عم يعرف. فضحته لحسن. إلها ساعة بتشوط إياه ما تقدر تصيب الطابة. حسن فرد مرة. شو يا جنى؟ شو يا جنى ما عم بتصيب الطابة؟ أنا ألعب يا بابا. يلا جنى. جيبك وين؟ واو. يلا يا حاج دور سيبالو حمودة. يلا حسوني فزت على جنى. ها بلي. شوف فاز عليك يا حسن. يلا سيبال، يلا هلا سيبال وحمودة. يلا حمودي. لا حمودي ما له علاقة. أصلا البنات عم يذبحوكم. Oh my God. خاصة. يلا حاج استراحة. طبعا هلا اللاعبين تعبوا واجا وقت عم ياكلوا شوكولا. يلا هلا استراحة اللاعبين. ما العبي معي بابا، خليها ما تلعب. لا ماما انا هون محلي هنيك. هلا حلوين. هلا ماما شوف. يلا العبي. شو فضيلة، كيف شفتي لي الفيديو بالغابة؟ والله المشوار حلو صحيح، تعبنا هيك، بس الجو كثير حلو والمشوار كان حلو، بس للأسف لقينا فطر. الفطر اللي لقيناه اضطرينا نكبه. ما بيتاكل. أنا كنت بعرف، ما متأكدة إنه بيتاكل أو لا، قلت بسأل شي حدا. بعدين نحن عم نحوش، اجت سويدية قالت اجت وحدة سويدية قالت إنه هذا ما بيتاكل، هذا بيعمل وجع بالمعدة. De alla kommer från ut andra landet. De gör så. قالت لنا كلياتهم بيجوا من برا، بيدوروا على فطر من برات من برات السويد يعني. قالت لنا snälla يعني كرامة الله لا تاكلوا لاني بتموتوا، ولا لا خلاص راح نكبه. ايه، فقالت لنا انه في مزارع خصوصي لهالموضوع، بس انا بصراحة ما بعرف. بعد ما تعذبنا ساعتين بالغابة. فهلا علي راح يضطر يروح يشتري لي فطر على كل الاحوال يعني. لانه انا اليوم ما راح انام لاكل فطر. خلاص نوت اليوم فضيلة تاكل فطر، معناتها اليوم ما راح تنامي. معناتها ما راح اكل فطر يعني. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اصدقائي، وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا كنتوا مشتركين بالقناة اضغطوا like وتعليق، تفعيل زر الجرس فعلينا. واذا كنتوا اول مرة بتشوفونا لا تنسوا like وال subscribe والضغط على زر الجرس. استنوا كل جديد. Bye.